محطة القنيطرة. صباح النور. يلا معنا باكاجنا. شي جوج الناس اللي ولاو اوفياء في ديك الرباعه، انا طبعا وهاد السيدات المعكازين. دوزو بخير. صباح الفل للمرة الثانية. سيدي سليمان، سيدي سليمان، سليمان سيتي. قلت لك الماكياج وهذا كثير بز شمشتي انا شد في ديال. دايره بحال جالسة في دار با القديم عليا هكذا. بيو بيو بيو. معلقه اليوم على الربيع. كيداش مع الخاص بعدا. يقصوا هذا اجل فتح الصبح. العمليات. وصلنا إلى جرسيف. شوفيني المحطة بقت ليه، محطة جرسيف. جرسيف ولا جرسيف الفاء. هكذا ملي كتكون شاد طريق طويلة هكا كيوقع لك. ملاكي كيوقع لك بالله، ولكن راه بالرجولة، ولكن الصراحة فترة الحياة السعيدة كتبقى تمشى ما بغيتي ناس نوض عاد ناسي نوضي. ايوا خداه شكون خداه؟ مش كده؟ توريرت. دايرة اشهار نايك انا في ال train. قربنا نهبطو. الحمد لله انا وربيع وصلنا دابا، قربنا نوصلوا. المحطة ديال على بعد واحد 5 دقائق ان شاء الله غادي نوصلوا المحطة. حسي بركان. حسي بركان، ومازال نشدو من تمايا طاكسي اللي غادي نمشيو به لبركان ان شاء الله، خليكم معكم. ما نحرقوش الطرائق. وغادي تبقى تحط لكم داكشي تدريجيا كنت باش لكم تعيشوا معنا لحظة بلحظه. اكيد، كنت الماتش لكم. اليوم ديال المنتخب غادي يفوز aller retour ونتاهلوا ان شاء الله، وبركان نربحوا الزمالك. ما في الزمالك في بركان بس، في المغرب بس. تحية للزملكاويين، تحية للمصريين، وتحية للمغاربة، وتحية للبراكنة شنقريحة. non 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 non، ما بقالنا والو، ان شاء الله نوصل لهاد المحطة ومن بعد نقلبوا على طاكسي ولا شنو باش نمشيو لمدينة بركان. بقاو معانا. انت في غادي، انت في غادي، وانت في غادي، وترجع. حنا غادي نمشيو نصوروا المغرب وترجع. بيكاتشي بيكاتشي، شو هذا الشيء؟ شو شو هذا؟ شوف. تخيلوا معايا انا وربيع البلاصة اللي نهبطوا فيها نلقاو فيها الخلا وما نلقاو لا طاكسيات لا حتى شي حاجه، ياك؟ هادي والله حتى هي هادي. قال لك هي هادي. راه. فين؟ لا، شوف فين نزلنا الخوت، ترى على الخلا والقيفار هنايا. شو شو، ويلي ويلي ويلي، ما كاين لا طاك. هذاك مال الموطور صيفطنا شي ويلي ويلي، يا ربي شوف شوف شوف، ترى والو، نزلنا في الخلا والقيفار، ما كاين لا طاكسيات لا والو. شوف هادشي، الطواله كاملة اللي كتشوفوها غنضربوها على رجلين. وسيدي مسعود والهربة، ويلي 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 ويلي، ترى حنا نازلين في الخلا والقيفار، ما كاين لا طاكسيات لا والو هنا. اريد ان اعود الى منزلي. اش هذا خويا؟ ال sécurité، شي طيارة ولا شي هليكوبتر ولا شي حاجه. اخويا، اخويا، انت كيفاش هاد ال plan عندكم؟ نسيرة، ولكن لقينا هاد الناس، الحمد لله، الله يتا بلادنا فيها الخير. ال sécurité وهاد السيد مسكين غادي يهز طوموبيلتو غيوصلنا، لان راه العالم من الاخر هنايا. راه عرفتي شنو؟ نشوفوا حنا فين، شوفوا حنا فين. فين هي؟ ها انتم شوفوا محطة حسي بركان. الخوت، عندكم شي واحد ينزل ليه الرجل، راه ما هنا ما كاين لا طاكسي، ما كاين والو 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 والو، ما كاين والو. ها انتم، عندكم شي واحد ينزل في هذه المحطة، لأن هنا راه نتوما غير في ها نتوما والسما ربي. الحمد لله ربي طيحنا في هاد ال sécurité، هذا مسكين غادي يزيدنا بطوموبيلتو واحد شوية لواحد البليصه لهيه، قال لينا لهيه. شوف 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 فين، باش نشوفوا لقينا شي طاكسي ولا شي حاجه. هادشي اللي عطا الله، تلاقاو نشوفو نكملها. انا نسيت الخيط ديال التليفون، رجع نشارج فيها خير. مسكين مظلومة، راه مسكين رابي. والله الا دبر لينا في طاكسي. ها شوف شوف مسكين، ها هو الطاكسي جابوه حتى لعندنا هنايا من بعد واحد المسافه. شوف سي بركان، ها دابا نشدو الطريق للمدينة باش نشدو طاكسي اخر لبركان. شوف وصلوا دابا. حنا وصلنا للمدينة ديال حسي بركان. منحوسه اخوتي، والله شوف. شو مالك؟ منحوسه. ياك اخويا؟ تحطيه تحطيه. لا، نحيدو. مام اشكون كنت من حسن الله. لا بالعكس، والله الا تنضحكوا. الحمد لله، حنا وصلنا للبلاصه ديال حسي بركان فين كاينين لا، ماشي الطاكسيات. حسي بركان. سميتها والله ما نتغداو ونشوفوا ديك. نعالجو ونشوف قلب لا كابلي ديال الايفون. عرفنا شو سميت انا وربيع البلاصة اللي وصلنا لها، سميتها زيو. غنشدو طاكسي بيض من اللي راهو فينا هو، بعد ما ناكلو نشدو طاكسي البركان ان شاء الله. صراحة خاكك شكرا خويا الله. صراحة الرجل ساندويتش بنين. انا وربيع وصلنا دابا. واخيرا. واخيرا حطينا ال bagage ديالنا في القهوه. نرجعو غنمشيو نجيبو البادجات. حنا وصلنا هنايا نجيبو les badges gilets، نرجعو من نرتاحو. بعد المعاناة. معنا ولكن طويل. والله شي تجربه واعرة. صراحة. شوف. اي حاجة كدوز على الراس كلها مزيانه، الواحد يستافد ويعرف يسطي راسو. الحمد لله سطينا راسنا ورضات الوالدين معنا، وربي يسر لنا ولاد الناس، ياك ربيع؟ شوف، الحمد لله ربي دخل لنا واحد السيد مسكين. المهم شوف، داكشي كامل يتعاود من بعد. من بعد دابا راه غنمشيو، حنا وصلنا للملعب، نجيبو غير البادجات ديالنا داكشي، عاد نرجعو نتكونسونطراو نرتاحو شويه. ها هادو هما الاستعدادات. الماتش غادي غيبدا مع 8 ديال الليل. كيشو انا وربيع بعد ما وصلنا للمقهى وحطينا ال bagage ديالنا، خرجنا باش نربحوا الوقت، لان كاين وقت محدد باش ناخذوا البادجات ديالنا. خدنا لينا les gilets، نرجعوا نرتاحوا شوية ونرجعوا للملعب ان شاء الله، ياك ربيع؟ ان شاء الله. واخا معذبين، ولكن قدرت نبدل انا حوايجي بعدا. بعد ما مشينا شفنا واحد l'application ديال فين نجلسوا. الوجهة الى الملعب الان. اذا كي كتشوفوا معنا أيها الحضور الكريم، مرحبا بكم في الملعب البلدي لبركان للقاء الذهاب للدور الثالث وما قبل الأخير من التصفيات الإفريقية المؤهلة لكأس العالم النسوية أقل من 17 سنة الذي يجمع بين المغرب والجزائر. إليكم الآن تشكيلة الفريقين. بالنسبة لمنتخب المغرب، في حراسة المرمى فاطمة زهراء جبراوي. باقي اللاعبات: أميرة كلوش، المساعدة الأولى أكفان فرايداي الفون من إليغوي من نيجيريا. نهار كامل ديال العيا، نهار كامل ديال الطريق، تقريبا وصلنا حتى لشي 6 وعاد التحقنا، جبنا الباجات وداكشي. قلبنا على الكرا، مشكلة باش تلقى، الاوتيلات عامرين. طحنا في هذا وبزز لقينا deux chambres. Voilà، عاد دابا نقدروا ندخلو نرتاحو ندوشو. ربيع مشى la chambre ديالو وانا voilà. بغيت نقول لكم في بركان في هاد السميت، نسيت السميت ديالو، انا باط نقول لكم شنو سميتو، 300 درهم الليله. اش كيطل بعدا؟ علاش كيطل؟ هاك النافوره ديالو. أنا أرغب في الأكل والنوم، زعما أرغب في القص والنعاس. العيا، نتلاقاو من بعد. حتى هنايا إذا وصلتو على 11، شمال وصلتو على 11، وصلتو على 10:30، وصلتو على 10:30 ما تلقاو لا ماكلة لا حتى شي حاجة. هاد ال restaurant بزز لقيناهم كيسدو، بزز غيديروا لنا جوج بيتزات. بركم واحد الحاجه، اصلا انا بيتزا ما عنديش معاها. ولكن الجوع نسكتو بأي حاجة. عملنا restaurant زوينة. انا والسي ربيع بزز باش لقينا القصي بيتزا. انت شوف l'espace قدو شو قداش l'ascenseur رب السحابة انا ديال الخص ديالي ما تفكش. كلشي معطل، صافي قطع. المدار. Non, attends, soit c'était G, soit c'était. صباح الخير عليكم. المهم الحرارة ما ندويوش عليها، صافي واحد الحرارة، اوه حرارة نيت. قررنا انا وربيع اننا نرجعوا في حالاتنا، لان كاين مشاكل ديال الكرا وداك الشيء هنا صعيب تلقاي. قررنا انا وربيع اليوم نمشيو لوجده باش ناخذ train من تما والعودة الى مدينة القنيطره الحبيبه. صراحة الله شي راه نمشيو لاخر الدنيا. قنيطره هي قنيطره، حلاوة قنيطره، جمالية قنيطره، راحة قنيطره، خيوبيتها بزينه وكل شيء. الروح ديالنا في قنيطره صراحة الله. حنا معايا الا قشنا نمشيو بلايص ديما نبقاو جالسين في شي بلايص في شي مدن بزاف. اذا على بركة الله العودة ان شاء الله الى مدينة القنيطره الحبيبه، والله ييسر لنا طريقنا وطريق الجميع يا رب، امين. Let's go. يلا معنا، نتمناو يا ربي نوصلوا في الوقت، لانني بصح باغا نمشي في ال train ديال الوحده، ما باغاش نمشي في ال train ديال 9 الليل. بغيت باش نوصل بكري شوية صراحة الله، ما كاين ما احسن من الانسان يوصل على بكري. وهذا ما كان غنقولوا لهاد الناس شكرا وصافي. بقاو معايا، خرج بعدا من هنا نهبط. Bye bye. ونلتقي بعد قليل. ما تقولوش العيالات ما تيديروش حمل الاثقال، عيشوا معايا لحظة حمل الاثقال. هنا حمل الاثقال ثم حمل الاثقال ثم حمل الاثقال. حتى انا المشكلة فيما مشيت خاصني ندير بزاف ديال الحوايج، شفتي الله يجعل يكون غير نهار واحد مليا بزاف ديال الحوايج، واش نخاف نتحنسر ولا شي حاجة. تيقول لي واش انا عرفتي غدا يومين ولا 3 ايام شدي الحوايج. المراة ماشي هي الراجل، وحنا بعض المرات كتقدر تخرج لك شي حاجة من الجنب، ما حقاش حنا غادي نفيد الله وما عارفينش اش كاين. اللهم دي ال secours، الاحتياط واجب، هذا ما كان. بايبون وهاد البلايصه هذه اللي غادي ليها واحد القهوة دايزين من حدا، عندنا مع واحد العلاقة زوينة، surtout الناس اللي كانوا فيها صراحة تعاملوا معنا مزيان. وقبل ما نلقاو الكرا شتو حوايجنا عندهم. المهم ها هما هاد الكافي هادي، المهم تنقولوا شكرا. هاد القهوة اللي كنا جينا فيها اول مرة. وداعا. ربيع باقي، ربيع صباح الخير اخوي. يلا بدنا نقول الخاتمة. الحمد لله كي قلنا دزنا من الطاكسي ديال بركان Orange، وربي يستر فيها مع وقفنا لقينا طاكسي ما تبارك الله عمر دغيا في البلاصة، وحنا شادين وجده دخلتي تبارك الله العرب. تبارك الله من طاكسي شنو حاجة شنو تخيل. دابا حنا راكبين في هذا ولا هذا ولا هذا. هادشي ديال design زوين المنطقة تبارك الله، جامع القديم والجديد vraiment زوين. وصلنا لوجده دابا، ها المحطة، محطة القطار. شو ربيع؟ ربيع ربيع كان في تايوان. Et voilà مشكلة مع هاد ربيع، ضروري خاصني ندير معاه coop action. مالك ربيع؟ ما كيتبغيش يهضر، كيتقرا ديك الفيديو. Oui. هكا قال لنا واحد الوجدي، الناس الوجدة يرحبوا بينا، مرحبا بهم، جاو ما عندنا في قنيطرة. اكيد مرحبا بكم وجدة، مرحبا ببراكنا. حنا في محطة القطار دابا ديال مدينة وجدة. شوف البنكة قداش تبارك الله، قد طولة قد فلوسها قد الكرم ديالها. حنا عندنا وكيلة، عندنا وكيلة صغيرة وكيلة. ها هو القطار ديالهم، هبط القطار وجدة. Action te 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 ce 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 action ce هبط القطار وجدة. حنا دابا فين؟ محطة القطار ديال وجدة. نمشيو نشربو اتاي مصالح، اتاي الدحميس وجدة. ولقينا جد حميس واتاي يا خويا ما نقدرش. ضروري. واخويا وهذا الكعوة. والكهوة. واحدة شاي، واحدة شاي، واحد troisième. شو واحد القضية دابا هنا ما كتلقاش troisième. كتلقى عندنا سمية أخرى. ها قال troisième ويقولوا انت قنيطري. مشيت لواحد القهوة قلت له troisième ويقول لي السربع انت قنيطري. قنيطري مخلي البصمة في كل شيء، قنيطرة هي اللي مسيطرة. الله يدير الخير. الله يدير الخير. وصباح الخير من مدينة وجدة، بعد ما نعسنا الحمد لله في اوتيل بركان، دينا المهمة ديالنا، خدينا طاكسي وجينا مدينة وجدة باش ناخذ train ونمشيو لمدينة القنيطرة. ديما مغرب، وتحية للعنصر النسوي فريق المنتخب المغربي ولبؤات الأطلس على 4 أهداف مقابل لا شيء للمنتخب الجزائري. وهذو هما المغاربة الحمد لله، إذا دمتم أوفياء لهذا البلد الحبيب. ديما مغرب. حساب خايب مع هادوك، راهم مشتي هادوك اللي كيشدوا طاكسي، عندي حساب خايب معاهم شتيهم افريقيات ما عرفتش علاش. خويا ربيع، خويا ربيع بغيت نسولك، مال هادو خويا مالهم؟ علاش؟ يلا اختي نعرفوا بعدا وعاد ندويو، يلا نهربوا. عندي معاهم حساب خايب ما عرفتش علاش. علاش اخويا؟ غير السبب صاحبي، شافونا واقفين كنستاينو في ال passage ديال l'attente باش نقطعو ال ticket ديالنا. لا حنا عادي واقفين تنهضرو تنضحكو، تحسسوا مساكن حيت ما كيفهموش اللغة العربية وكذا. حنا شهادة لله زعما. بلاتي بلاتي، ومالهم معايا انا خويا؟ شهادة لله والله ما هضرنا عليهم ولا جبدناهم ولا دينا فهمنا صافي. عاد تحسسوا مساكن جات دفعتني انا، جات عندنا بنت لها غير انا. ولكن واخا هكذاك الله يسامح دابا راه الله يسامحاني، قرابي ليها خايب قال لي قولي المرحوم. الله يسامح ماشي مشكل. هاني الشي واخا دفعتني زعما، واخا تحس داك الاحساس الافريقي. عندنا في البلاد، هما عندنا ضياف في البلاد، كانوا ضياف دابا راه ولاو ساكنين في البلاد. مرحبا بهم مرحبا هكاك. واخا دابا فهمتي تحسات ودارت رد فعل وضربتني ليديا وقالت لي حيدي من قدامي خليني ندخل انا الاولى، حنا قبل منهم. هانيه ماشي مشكل حق الله، خايفين على راسنا ناكلوا العصا وصافي. والغيرة الافريقية، واش انا فين ما مشيت شي ما ضربني علاش؟ هادشي علاش قررت انني نكون مزنوقه بحال الراجل، غادي انا ناكل العصا انا ديما. هنا الاحاسيس، هنا المشاعر، هنا وجده، هنا كنا سنأكل طرحة العصائي. هنا وهنا وهنا وهناك، ولا ندري أين سنذهب الآن. دوزوا بخير، دعوا معنا بالرحمة والمغفرة. هنا وجدة، هنا الفرس، هنا الخيل، هناك المرض. الطيارة. واخيرا ربيع القنيطر. الحمد لله، الحمد لله. السلامة ديالنا. ça fait longtemps ما جينا للبلاد. أو دابا oui، الحمد oui، لله مسيو، حنا وصلنا على خير. كاين 2 عام واقيلا، بزاف. ça fait لا؟ longtemps. oui، بزاف بزاف د الوقت والحمد لله. الحمد لله، دابا وباقي حنا الجو هو الجو. سبحان الله، ما صباتش الشتا. سير بحالك، سير بحالك. وقنيطرة ما كاينش بالرجوله، الصراحة حنا كنتنفسوا في قنيطره، كنحسوا بالراحه. السلام خويا، كنحسوا بالراحة في قنيطره، حنا وجهنا وجه قنيطره. لو شكون اللي لقيت جالسة كتسناني؟ لون الابيض. واخيرا على سلامتنا خويا. على سلامتنا، الحمد لله وصلنا بخير، كانت l'expérience زوينه، الحمد لله. حتى شاد الضو كيضرب الاضاءة بزاف. ما عرفتش انا علاش عاطيك. يا الشيء اللي شفنا، يا قطع قطع، الله يدير الخير. خسرات. خسرت الجزائر. ب4-0. ويلي ويلي، خايبة حتى التعاويده كاع. اش غيقول لشنقريحه دابا؟ ما دخلوش، مشاو لتونس. الحمد لله السلامة ديالنا. بلاتي، وصلنا القنيطره وتصبحوا على خير.